وايه يعني لما العيش يغلى؟ هي مشكلة؟ لا مش مشكلة ولا حاجة، طول ما في دقيق في البيت عمر البيت محاله دقيق. تعالوا النهاردة هنعمل العيش في البيت. النهاردة هوريكي انك لو عندك كيلو دي واحد بس تقدري تطلعي منه 45 رغيف. كل رغيف احلى من التاني. مش بس كده، عندك فرن امين، ما عندكيش فرن اعملي على البوتاجاز. كمان لو ما عندكيش طاسه تشتغلي فيها، لو عندك المصفى دي هتأدي الغرض وهتعمل عيش زي الفل، بدون تعب بدون مجهود بدون اي حاجه خالص، وجامد جدا جدا. لو ما شفتيش العيش ده النهارده وقمتي عملتيه هتخسري كتير قوي قوي قوي، لان بصراحه هيكون عندك عيش طول الوقت طازه وحلو وجميل وعلى قد الايد، وفي نفس الوقت طعمه حلو قوي. ولا محتاجه تشتري عيش فينو، ولا محتاجه تشتري دقيق فينو. اي دقيق، دقيق المخبوزات العادي، دقيق متعدد الاغراض العادي، اي دقيق هيشتغل معاك الوصفه وهيكون زي الفل. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس على كلمه الكل. ويلا نشوف عملنا العيش الجامد الحلو ده ازاي. بس اهم حاجه تعملوا لايك وشير عشان كل الناس تستفيد، عشان كل الناس تشتري العيش بقى من البيت خلاص. يعني مفيش شراء عيش من بره، لا العيش بقى خلاص جوه البيت. اسهل طريقه واضمن طريقه ممكنه. معاكم شيف نرمين الماجد. اللي اول مره يشوف الفيديوهات بتاعتي ما تنسوش بقى لايك وشير، ويلا بينا على طول. اول حاجه هنبدا بالمقادير. انا هقول مقادير كيلو دقيق، وطبعا تقدروا تضاعفوا براحتكم. ده كيلو دقيق انا نخلاه كويس جدا جدا. هبتدي اضيف هنا حوالي نص لتر من الميه، عليهم معلقتين كبار من الخميره، معلقه صغيره من السكر، معلقه صغيره من الخل، ونبتدي ان احنا نقلب. وطبعا الميه دافيه. اوكي، نقلب كويس قوي. اللي احنا عملنا نص لتر ميه، معلقتين صغيرين من الخميره، معلقه صغيره من السكر، معلقه صغيره من الخل، والميه تكون دافيه. نجيب دلوقتي كيلو دقيق اللي انت شايفاه ده، حطيت عليه معلقه صغيره من بيكنج باودر، معلقه صغيره من الملح، وقلبته كويس قوي قوي. ليه حطينا بيكنج باودر وما اكتفيناش بالخميره؟ لا، البيكنج باودر بيخلي العيش بقى في مكان تاني خالص. الدقيق ده دقيق متعدد الاغراض، دقيق العادي اللي بنعمل منه كل حاجه، يعني حتى اللي بنتبل بيه اي حاجه، هو ده الدقيق اللي انتوا شايفين، دقيق الافران العادي جدا. نبتدي نعجن كويس قوي. اهم حاجه هنا العجن، تعجني كويس قوي، تاخدي عيش زي الفل. تستخسري التقل ان انت تعجني كويس، هتلاقي العيش بعدله زي ما بيقولوا. لا، تعجني عيش كويس قوي عشان يطلع معاكي النتيجه حلوه قوي قوي قوي. بعد ما بنعجن العيش كويس ونملكه كده كويس قوي قوي، نبتدي ان احنا نقسم العجينه. طبعا العجينه انا بقسمها لدوائر كبيره، وكل دايره كبيره بمسكها بقسمها 3 4، يعني فاهميني، علشان خاطر بس ما نضيعش وقت. وكمان كده كده احنا بنسيبه يتخمر. طبعا العيش عشان فيه بيكنج باودر وفيه خميره، الاتنين احنا بنسيبه يتخمر. انا بسيبهم كده في حدود نص ساعه. بعد نص ساعه بلاقي الحجم اتضاعف كده وزي الفل. همسك كل واحده من دول وهبتدي ان انا اقسمها عشان اعمل منها العيش المصري. ببتدي امسك كل رغيف وابتدي ان انا افرده بالشكل اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. اهم حاجه شويه دقيق من فوق ومن تحت، حاجه بسيطه قوي، وتبداوا ان انتوا تفردوا العيش بالشكل ده. عايزين تسووا العيش على طول بالحجم الكبير امين. عايزين ان انتوا تصغروه شويه، تصغروا العيش شويه عشان يبقى على قد مقاس الطاسه، او على قد مقاس الطاسه اللي انتوا هتسووا فيها او المصفى اللي انتوا هتسووا فيها. ممكن تجيبوا اي حاجه تبداوا تحددوا بيها. انا عايزه اقول لكم ده رغيف كبير قوي، يعني ده عايز طاسه كبيره خالص. فطبعا احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ هنجيب اي حاجه كده نسوي بيها الرغيف. المفروض الرغيف ده بيعمل رغيفين، بس انا بوريكم بس العجينه قد ايه كبيره فتفرد معايا كميه كبيره. المفروض ان احنا نعمله زي كده بالظبط، نفس السم كده. فده كده انا خلاص سويت الرغيف. بصوا انا جبت غطا كبير، وبرده زاد عجين كتير. فزي ما قلت لكم كل واحده من دول هتقسموها 2 أو 3. وبعد ما بتخلصوا العجينه بالشكل ده كله، انا تقريبا ده كان اخر رغيف بعمله. ببتدي دلوقتي ان انا اسويه. طبعا اللي عنده فرن بيحط العيش جوه الفرن، بس الاهم حاجه بيكون الفرن سخن فوق وتحت قبليها ب10 دقايق. وطبعا بسيبه العيش لحد ما ابتدي ينفخ معايا كله، وابتدي ان انا اقلبه على الناحيه التانية. طب لو ما عنديش فرن او عايزه عيش في السريع، بجيب طاسه زي دي، واكيد الطاسه دي موجوده في مصفى زي دي، واكيد المصفى دي موجوده في اي بيت. بجيب المصفى بالشكل ده واحطها تحت العين البوتاجاز، واولع عين البوتاجاز واسيبها تسخن. وبعد ما تسخن ببتدي ان انا احط الرغيف في الحته المدوره اللي انتوا شايفينها. هبتدي الرغيف يعلى معايا من النص او من الجناب، يعني زي ما يعلى، يعني زي في الحته اللي هي هتعلى فيها مش مشكله.
ببتدي ان انا اسيب العيش ينفش كده من النص او من الجناب، وبعد كده بدوس عليه مثلا بسباتيولا او اي حاجه كده، بس من غير ما افتح الرغيف. تمام. وبعد كده بقلبه على الناحيه التانية عشان ياخد الفوليوم بتاعه او يتنفخ من الناحيتين، وكمان يبقى متحمر من ناحيتين. حته ان العيش يبقى محمص من ناحيتين او يبقى مستوي قوي او يبقى ابيض، دي تتحكمي فيها انت. يعني مثلا، وهوريكم كمان ان في فرق، لو بتسوي العيش في المصفى دي بيبقى مختلف شويه عن اللي بيستوي في الطاسه، ومختلف عن اللي بيستوي في الفرن. هوريكي بقى اللي في الطاسه. في الطاسه سهل قوي على فكره، وكل الناس عندها الطاسه دي يعني تقريبا. انا مخليه الطاسه دي للعيش. هبتدي ان انا اسخنها بالشكل ده، وببتدي احط الرغيف. بصوا، اول ما هحط الرغيف هيبتدي يعلى من الجناب، هيعلى الاول في النص كده، كله هيعمل فقاعات بالشكل ده، وبعد كده هيبتدي يعلى من الجنب او من النص. وبعد كده هبتدي ان انا اجيب سباتيولا او اي حاجه ادوس بيها على الحته اللي عليت، علشان خاطر الرغيف بقى كله يعلى. فاهمين؟ مش يبقى عالي من حته واحده بس. شايفين؟ بصوا الرغيف كل مدى بيتنفخ، كل حته فيه بتتنفخ، وابتدي ادوس على الحته اللي اتنفخت دي، بيتملي هوا في كل حته زي ما هتشوفوا معايا دلوقتي. اول ما يعلى خالص من كل النواحي ببتدي اني انا اعمل ايه، اقلب الرغيف على الناحيه التانية علشان خاطر يكمل بقى الارتفاع بتاعه او النفخ بتاعه، ما يبقاش من حتت. عشان احنا طبعا العيش ده اغلب الناس اللي بتعمل العيش بتعمليه عشان يتحشي، فلازم يكون منفوخ من كل الاتجاهات. بعد كده ببتدي ان انا اقلبه، اسيبه يعني يتحمر بقى وياخد لون بقى على الناحيتين زي ما انتوا شايفين كده، وبيبقى معايا عيش سهل وبسيط وسريع زي ما انتوا شايفين بمنتهى البساطه. دي طريقه الفرن، ودي طريقه الطاسه، وكمان طريقه المصفى. دول 3 طرق. الفرق ما بينهم ان العيش بتاع الطاسه بيطلع يعني عيش المصفى بيطلع منشف شويه او محمص سنه عن عيش الطاسه. عيش الفرن بيطلع طري قوي، بس طبعا مش كل الناس بتحب تشتغل في الفرن. طيب لو انا عايزه العيش بتاع الطاسه او العيش بتاع المصفى يطلع طري، اول ما بخرجه على طول ببتدي ان انا اغطيه بقماشه عشان لو سبته في الهواء هينشف. تمام. وبعد كده خلاص انا اتفرد مني خالص كده وهدي، ببتدي ان انا احطه في اكياس كده. لو انا عامله كميه كبيره ومش هناكله كله النهارده، احطه كده في كيس، وبعد كده الف الكيس بقماشه واحطه جوه التلاجة. لكن لو احط الكيس جوه الفريزر، اول ما اطلع هيرجع زي ما هو. لو احطه في التلاجة يبقى لفوه بكيس وبعدين قماشه كمان، عشان يطلع معاكم العيش طري وحلو كانه لسه مخبوز دلوقتي. وطبعا طريقه التسخين في الميكرويف، في فرن البوتاجاز، زي ما انتوا تحبوا. اتمنى النهارده اكون سهلت عليكم العيش، وهتعملوه بقى في البيت وما يهمكمش بقى العيش يغلى العيش ما يغلاش. عندنا طاسه، عندنا مصفى، عندنا دقيق، وعندنا فرن، نعمل عيش في البيت بألذ واسهل طريقه. معاكم بقى شيف نرمين الماجد، ودي صفحتي على اليوتيوب. هسيب لكم لينك صفحتي على الفيسبوك لو حابين كمان تشرفوني وتنوروني باشتراكاتكم فيها. ما تنسونيش بقى في لايك وشير، وعايزه شير كتير بقى. تعبت كتير في الفيديو ده عشان اعمل لكم كذا طريقه للعيش. شير كتير عشان كل الناس تشوف الفيديو. وما تنسونيش بقى في دعوه حلوه من قلبكم. كل سنه وانتم طيبين، بألف هنا وشفا يا رب. اشوفكم دايما على خير وقريب.